سلامات. أنا دانيال شعكة وهذا بودكاست كشاف من المركز الأكاديمي لجامعة نوتردام في القدس. بروفيسور ساري نسيبة عم بيشتغل هالأيام على مشروع جديد اللي راح ينشر ككتاب باسم الكشاف أو نحن والفلسفي. الفكرة تبعت هذا البودكاست هي دراسة أفكار ومفاهيم الكتاب بأكتر عمق، وكمان نشر الكتاب وأفكاره. عشان هيك راح نسمع نصوص من الكتاب اللي ترجمت للغة العامية، وراح بعدين نفوت لنقاش مع بروفيسور ساري نسيبة عن النص وما بعد. في هاي الحلقة رح نسمع نص من الفصل عن محاور النهج الفلسفي، ورح بعدين نفوت على النقاش مع بروفيسور ساري نسيبة عن محاور النهج الفلسفي، ونغوص لموضوع الوعي اللي هي أول محور اللي بروفيسور ساري نسيبة بيحكي لنا عنه. الوعي، تمكينه أو صقله وتدريبه هو توسيع القدرة العقلية لإدراك الصورة الأوسع للظواهر اللي قدامي، يعني لفهم العلاقة سواء ظاهرة أم لا بين المعطيات أو بالعكس. يعني الحذر من الظن إنه في شي صورة لما هي مش موجودة أصلاً. القوة الإدراكية، قوة الفهم، ممكن تخطئ أو تصيب في عمليات زي الانتقال من الخاص للعام أو من الجزء للكل وبالعكس. لما بنسمع خبر أو بنتعرف على شخص أو إشي جديد، بنحاول نربط النقاط من حوله مع بعض لنخلق صورة كاملة عنه. الحضارات القديمة كانت تحاول تكوين صورة عامة للأشياء من خلال النظر للنجوم كمجموعات مختلفة اللي صارت معروفة بعديها بالأبراج. في الحقيقة فيش علاقات مميزة بين النجوم غير اللي شايفه المشاهد، وعشان هيك الرؤى، النبوءات الفلكية، تختلف بين شخص وآخر وبين حضارة وأخرى. نطاق معرفتنا بتوقف على الفرق بين المعطيات اللي بنشوفها أو بنحس فيها وبين الروابط اللي بنتخيلها بيناتها. هيك تعلمنا وإحنا أطفال كيف نربط النقاط لتبين صورة أرنب مثلاً على الورقة، بس هالصورة أصلاً ما كانتش موجودة. تدريب زي هيك بخلينا نقدر نربط النقاط أو المعطيات المطلوبة. الأرنب نفسه، يعني المعطيات المرئية أو المحسوسة، قصتهم معقدة لحالها. الصورة الأوسع اللي بتربط بين النقاط ممكن تكون من نوع تاني. ممكن المعطى هو جزء من سلسلة خيوط مربوطة بالأسباب، إشي تقدم وإشي نتج عنه. ساعتها فهمنا بزيد لما نوسع المعرفة بالأسباب والنتائج. إذا عرفت مثلاً إنه عدد طلاب الفيزياء بالجامعات انخفض، المعرفة هاي بحد ذاتها هي مش بس نقطة، ولازم ندرس الأسباب والنتائج حتى تكون عنا صورة شمولية ونقدر نتعامل مع الموضوع بالشكل المطلوب. من ناحية تانية بصير إنه ما في خيوط تربط بين الأسباب والنتائج، ساعتها المعطى هو مجرد شاهد لحاله. بس برضه بالحالة هاي لازم نوسع البحث. مثلاً ظاهرة بيئية أو بيولوجية في شي منطقة منقدرش نفهمها إلا من خلال مقارنتها بمناطق أخرى. بعدين الإدراك ممكن يجي كتعميم لحالات مشابهة أو كتوقع لحالة مشابهة. مثلاً أتفاجأ بوجود مستوطنة في شي منطقة معزولة، فأتوقع إنها البداية لشبكة مستوطنات هناك بالمستقبل. الوعي بالشيء هو معرفته بالطريقة هاي. قدرة الفهم هذه موجودة عندنا بشكل طبيعي، وإحنا نستعملها بشكل يومي وتلقائي أو عن قصد لما دلالة الحدث مش واضحة، أو لما بنشعر بالحيرة بخصوص المعنى الأوسع للحدث. هل مجرد حدوث إشي يعني إنه رح يكون إشي أوسع وراه؟ بس كتير بنخلي الحدث يفوت من غير تفكير باللي وراه أو بعده، بس برضه بنحكي إننا عارفينه. ممكن هالإشي ملوش أي نتيجة. اتضح بعديها إن المناورات الحدودية كانت بس مناورات ومش إنذار لحرب، لكن التأثير ممكن يكون كارثي. كتير بنغلط بالتشخيص وبنلاقي حالنا في وضع أسوأ. اعتقدنا إنه الصفقة منيحة بس طلع إنه البائع كان منافق. بنقدر نوصف الوعي بقوة انفعالية تختلف عن القوة العقلية اللي بنحكي عليها بعدين.
الشيء البارز بالوعي هو قدرة تسجيل المشهد اللي قدامي على حقيقته مع العلاقات السببية والدلالية الخاصة به. تمكين وتدريب هالقدرة معناته تدريب العقل على التقاط وتسجيل الأشياء هاي. التدريب على الاستدلال المنطقي من الحدث هو فهم أسبابه ونتائجه، وعندها كشف حقيقة إنه الحدث مش فردي بل جزء من حدث تاني أو مجموعة أحداث أوسع، أو بالعكس بنفهم إنه حدث فريد من نوعه. لما بنتسرع في تكوين الرأي أو الموقف كتير بنصير متمسكين فيه أو متعصبين له. هذا بيؤدي لخلافات ونزاعات ملهاش علاقة بجوهر الموضوع، بس التأني والتأكد من فهم كل جوانب الموضوع بخلينا أكتر قدرة على تقييم الحدث، وبالتالي الحذر منه أو استغلاله لصالحنا. وفي كتير ظروف لازم ندمج بين الحالتين. لازم ندير بالنا من الخلط بين المعرفة والادعاء بها، خاصة بالنسبة للحالات اللي بدها توسيع مجال الرؤية، أو بالعكس رح نجيب أمثلة بعدين. الحالات اللي بدها تقليص الرؤية والتركيز على أساسها. مبررات الادعاء بالمعرفة، الأدلة وغيرها، هي المعيار العملي للتمييز بين الأشياء اللي بنعتبرها معقولة وبين الأشياء اللي بنحطها على جنب. مرات في حاجة بس لدليل واحد حتى نفند الادعاء بالمعرفة. مثلاً لو اكتشفنا أنه الشخص اللي اعتبرناه دائماً قائد وطني كان جاسوس، لازم نتدرب على كشف الصورة الأوسع، بس لازم نخلي دايماً عقولنا منفتحة. ولو كانت عنا مبررات قوية لادعاء المعرفة، لأنه بصير إنه الأدلة اللي عنا مش شاملة. تطبيق النهج الفلسفي مش معناته بس تدريب الطالب على كشف الصورة الأوسع للنقاط أو الأحداث، لازم ندربه، يعني نساعده تيعرف يساعد حاله على إدراك احتمال إنه الصورة اللي كشفها مش صحيحة أو الوحيدة الممكنة. المعلم بيقدر يسير الحوار المنظم بين الطلاب ويأكد أهمية الدقة والمراجعة للآراء المطروحة، وهيك الطالب بفهم فائدة الانفتاح العقلي والتعاون مع الزملاء للوصول للصورة الأقرب للصحة. ممكن نسأل بهالسياق أبصر، إمتى كشفنا، وهل كشفنا عن جد الصورة الشاملة لطبيعة الصهيونية بجزئيها الديني والسياسي؟ وإمتى كشفنا الصورة الشاملة لطبيعة النظام السياسي الفلسطيني المزدوج، الضفة وغزة، فتح وحماس، أو الحالة الفلسطينية؟ في عنا بالفعل صورة زي هيك؟ وينها؟ كان في تقارير لما قامت السلطة الفلسطينية عن انتشار الفساد فيها بأشكال متعددة عند أصحاب النفوذ في بعض المواقع. كان في ناس شافوا هالإشي كأنه أرنب عابر وما تعاملوا معها زي ما لازم. بس لو كشفنا الصورة على حقيقتها لقينا صورة ذئب مفترس ممكن يقضي على المجتمع. يعني إدراك الصورة الواقعية الأشمل إلى جانب أسبابها ونتائجها المحتملة هي الهدف. الظاهرة لحالها ممكن تكون فكرة مطروحة أو حدث شفناه أو سمعنا عنه، أو لما بنلاحظ فعل أو تصرف أو أحداث طبيعية زي المد والجزر أو الإشعاعات الضوئية للإلكترون في الذرة. الإدراك بيساعدنا على فهم الظاهرة أو الحدث كنقطة واحدة من مجموعة نقاط شكلها متفرقة لكنها موصولة ببعض بالماضي والحاضر والمستقبل. التدريب من أجل تكوين هذا الوعي بيلتقي مهارة تانية، وهي استحداث إشي جديد. قصده في موضوع الوعي هو الإنسان الشيء اللي بيدركه من النظر في المشهد اللي حوله. هلا ممكن المشهد اللي حوله يكون أثر حسي بسيط جدا، مثلا بسة نطت من وراء الحيطة أو الشجرة. ممكن بيطلع عليه شوي أعقد، مثلا 7 أكتوبر، أو مثلا الحرب في إيران، أو شيء من هالنوع. فهاي المشاهد اللي الإنسان بيكون
أمامها. وأنا اللي بقوله إنه الوعي، وعي الإنسان لهذه المشاهد، لهذه الإحساسات اللي بتيجي على مداركه، من المفروض إنه يحاول دايما إنه يوسعها، أو إنه إذا كانت في قضايا جدا جدا دقيقة زي الذرة، إنه يحاول يدقق في الأصغر أو الشيء الأصغر فيها. ف وأعطيت مثال اللي هو النقاط اللي بتنحط للولاد الصغار مثلا على الصفحة، والسؤال هو شو اللي بتشوفه. وأنا بتوقع منه إنه يشوف، لأنه أنا علمته من قبل، شفت الأرنب فراح يرسم لي الأرنب طبعا مع إنه مش موجود، بس هو برسمه هي الأرنب، أكنه النقاط هي بتقول الأرنب. بينما في واقع الأمر ممكن يكون مش أرنب، ممكن يكون إشي تاني. وأنا اللي هون بقوله هو إنه لازم دايما نفتح أذهاننا لبعضنا البعض، إنه نقبل إنه نفكر إنه المشهد اللي أمامنا مش تماما زي ما إحنا فاكرينه، ناخد ونعطي مع الآخرين حتى نتأكد منه، إما بتوسيعه أو النظر عليه من زاوية تانية أو هكذا. هذا بشكل عام يعني بالنسبة للوعي. كيف بتفكر الفلسفة بتقدر تساعد بهاي الشغلة؟ في بسيرتك الذاتية تحكي هناك إنه أول مرة أنت أخذت الكتاب اللي لقيته بالمكتبة تبع برنارد راسل، أيوة. إنه هناك هو فتح لك هاي الفكرة إنه أنا بدي أعرف كل هاي الأسئلة problems of آه. philosophy. هو حقيقة أنا كان لي زميل كنا ندرس مع بعض في المدرسة، في مدرسة المطران، كنا كتير أصدقاء. الله يرحمه اسمه بشير العيسى. وكان برضو جاري في البيت، فكنا نروح على المدرسة نرجع، وهو كان مهتم أكتر بالعلوم الطبيعية، أنا أكتر بالأمور التانية. بس اثنيناتنا كنا مهتمين بشيء أوسع من مجرد المادة اللي بندرسها، إن كان كيمياء أو شو ما كانت. هو كان في النهاية كيميائي، يعني كمل للدكتوراه، صار أستاذ في الكيمياء، رجع في لحظة ما على جامعة بيرزيت، وأنا كنت زميل معه في هذيك الجامعة، وعملنا مع بعض النقابة، أول نقابة في الجامعة. بس عية حال، فكنا نطلع على إشي أوسع ونفكر بإشي أوسع، وافترضنا إنه إحنا لما كنا بنفكر بالإشي الأوسع كنا نفكر بقضايا فلسفية ميتافيزيكية إذا بتحب، كنا نفكر بالكون، بالخالق، وكنا أنا وياه ناخد نعطي في الحكي روحة رجعة من بيت لبيت كل مساء. هلأ كل هذا اللي كنا نفكر فيه ما كنا نلاقي في الكتب اللي بندرسها في المدرسة أجوبة. بعدين انحكى لنا إنه في إشي اسمه فلسفة، هذا لسه إحنا في المدرسة، وليش ما إحنا نروح نطلع. فأنا ويا المدرسة قريبة جدا وقتها على مكتبة البريتش كونسل، فرحنا صرنا نروح عليها وهناك نطلع على الكتب، وتحديدا صرنا نطلع أو وجدنا كتاب راسل، واحد منه اللي هو البايوغرافي تبعه، ناسي الاسم تبعه شو حطه، والتاني واللي بيحكي فيه عن سيرته، والتاني طبعا كتب تانية منها البروبلمز اوف فيلوسوفي، كتاب كلاسيكي، وبعض الكتب عن المنطق. هلا بشير وانا صرنا مهتمين انه ندرس المنطق وندرس الفلسفة. سألنا المدرسة عندنا هل بنستطيع نقدم امتحانات في هذا الموضوع. كان عندنا البرنامج هو الجي سي اي او ليفلز، فكنا سألنا المدرسة قالوا لنا يمكن تقدروا تعملوا لوجيك بنسجلكم فيه. فبدينا ندرس أنا وياه، ما سجلنا فيه، بس أنا تخرجت وكملت فلسفة طبعا دخلت في المنطق، هو دخل في الكيمياء وفي قضايا زي هايزنبرغ. وكان أنا وياه أول مرة لما رجع كتبنا أنا وياه مقال مشترك في مجلة في الكيمياء عن هايزنبرغ في جامعة بيرزيت. يعني استمر، وللأسف المزبوط توفى قبل وقته بشير. الفكرة هون إنه الفلسفة بإنها بتطرح هاي الأسئلة الكبيرة، هي بتعزمك من الأول تفكر بالصورة الكبيرة.
يعني الفلسفة افترضنا فداك الوقت هي اللي فيها بتقدر تشوف محاولات للأجوبة بهذا الشكل. طبعا في عنا الكتب الدينية، يعني بالنسبة له الإنجيل مثلا، بالنسبة إلي يمكن القرآن في ذاك الوقت الله أعلم، بس لا كان هو كتير إنجيلي ولا أنا كنت كتير قرآني، وكنا أكتر مفتحين عقولنا بشكل أوسع. خلينا أقول أوسع بمعنى إنه حابين ندخل في فهم الأفكار، فهم الأشياء. مش بالضرورة إيش فلان أو علتان بيحكي لنا هي الأشياء، بس إنه إحنا نفكر فيها. هلأ ما افترضنا إنه الفلسفة بتعطينا أجوبة، وهي حقيقةً زي ما أنا باعتقد كتير من الأوقات ما بتعطينا أجوبة، هي بتفتح المجال الواحد يسأل أسئلة زيادة. بس طبعًا كل ما الواحد قدر إنه يطوّر قدرته على إنه يسأل أسئلة أكتر، كل ما بيشعر حاله إنه بشكل أو بآخر فهمه توسّع، مع إنه يمكن علمه ما توسّع، بس فهمه توسّع، إدراكه، وعيه لإيش المشهد اللي قدّامه، إيش اللي إيش اللي عليه علامة سؤال، إيش اللي مش معقول توصل لإله، يعني شيء من هذا النوع. يمكن كمان جزء كبير من هاي الشغلة هو الوعي للامعرفة. الوعي طبعًا لنهاية المعرفة وين بتوقّف. أنا قصدي يعني كيف إحنا لمّا بنقرأ كتاب، آه، كل كتاب بنقرأه هو كمان عبارة عن رف كامل لكتب اللي ما قرأناش. صحيح. بني آدم اللي بيقرأ أو اللي بيتعلم هو بيصير مع الوقت واعي لقديش هو بعده مش فاهم. 100%. يعني كل ما بهذا المعنى 100% أنت 100%. وهذا يمكن مثال أنت هلأ حكيته جيد للي أنا بافكّر أو حاولت إنه أفسره بالوعي، إنه أنت مثلًا بتقرا الكتاب. آآ زيادة الوعي هي إنه أنت هذا قراءتك للكتاب تفتح أمامك آفاق تعرف من خلالها إنه في كتب كتيرة تانية إلها علاقة في الموضوع اللي أنت لسه ما وضعت إصبعك عليها، ومفروض إنك تعرفها. فبهذا المعنى إنه كل مرة أنت بترسم خط وين وصلت في المعرفة، بنفس الوقت أنت بتكون راسم الخط للإشي اللي أنت مش عارفه، اللي المفروض إنك تكمّل فيه حتى تعرفه بشكل أوسع. على فكرة مش بس الإشي الجديد، بس الإشي نفسه اللي أنت قريته. يعني أوكي. الكتاب اللي أنت قريته هذا بيفتح لك أبواب إنك تفكّر إنه أنت ما فهمتوش وبدك تقراه مرّة تانية وتالتة اهم، ورابعة اهم، وهكذا. اهم، مضبوط. لا هو يعني الكلمة عشان أكون واضح anti library أنا أخدتها من نسيم طالب. آه، فنسيم طالب بيحكي عن الفكرة إنه هو بيحكي هناك عن أمبيرتو إيكو، اهم، إنه كان عنده مكتب كتير كبير بالبيت، إمم، ودايمًا الناس اللي ما كانوش يقرأوا كتير كانوا يفوتوا عنده على البيت يقولوا: "واو دوتوري إمم، هالقد هاي كل الكتب أنت قرأتها؟" آه، شو يقول؟ ف فقالوا: "لأ هدول بس البداية، في تحت أيوه في بالمخزن أو المخزن، أيوه، أيوه، بالملجأ عندي كل آه، الكتب اللي صرت آه، قارئها." أو إشي هيك هاي قرأتهم بآخر الأسبوع أو إشي. إمم، هو أخدها كنكتة إنه البني آدم اللي بيقرأش مرات بيستوعبش إنه بالعكس كل ما أنت تقرأ أكتر كل ما مكتبتك تكون أكبر مع كتب اللي بعدك ما لحقتش تقرأها. إيه، فبنفس الوقت من ناحية الbig picture أو من ناحية الawareness أو الوعي، وإنه إذا أنت بتقرأ أو بتفكر أو بتسمع أنت بتصير زي كأنه واعي أكتر وأكتر للامعرفة تبعك. بتصير واعي للي بتعرفوش اللي أنت محتاج إنك تتعلّمه، إنك تقرأ حوله. وهون شوي الصعوبة تبعتي، إمم، لإنه هابدأ أسمع أفكارك. من ناحية واحدة عندك بعلم النفس دانيال كانمان بكتابه هذا Thinking Fast and Slow بيورجي هيك مقالات
أبحاث اللي بتقول إنه كل ما الناس بتعرف أقل أو كل ما يكون عندهم أقل إمكانيات بيكونوا متأكدين بحالهم أكتر. كل ما يعرفوا أكتر بيكون عندهم أقل يعني إنهم متمكنين من حالهم. بيكون عندهم ثقة أقل في ما عندهم نفسهم. ثقة حال. مم. يعني إنه إذا أنا مثلًا وهي كلّياتنا بنعرفها مم. إنه لمّا كمان بنفس الوقت لمّا أنا بافتح نتفليكس في عندي 35 مليون فيلم باقدر أحضره، مم. بخُدني كتير وقت أنقّي. مم. إذا بيكون في فيلم واحد باحضره. مهم. صحيح. ف فالسؤال هو نفس الوقت في عندنا هاي الشغلة إنه البني آدم اللي بيدرس كتير بيفهم إنه لازم يشكّك بأفكاره عشان هو عارف إنه في كمان أشياء كتير فيك يعني صف كامل لكُتب اللي بعده ما قرأهاش. وبنفس الوقت إحنا كلّياتنا بنعرف ناس اللي اتعلّمت ودرست وكتير متمكنة من حالها. إيه يعني بتذكروا شوية الواحد يمكن صعب لأنه أنا مش سريع التفكير، بطيء التفكير بالمعايير شيت كانمان. بس بيعني إنه الواحد يفكر في أكتر من اتجاه. طلع خلينا ناخد مثال بسيط. يعني خد شخص اللي مش مفكر كتير بإيش في ممكن تكون مشاكل تعترضه في الطريق إذا بده يروح من القدس رام الله. اهم. بيجي واحد بيسأله تروح يلا نركب نروح على رام الله في الباص، راح يقول لك أوكي طوالي، بعطيك جواب سريع. كل ما قلت المعلومات اللي عنده كل ما فكر أقل في الأمور اللي ممكن تواجهه، كل ما كان هو قادر أكتر على أنه ياخد قرار بشكل أسرع. هذا صحيح، وهذا إشي منيح في بعض الأحيان. ولما الواحد يكون الحقيقة اتطور شوي في نفسه في علمه في وضعه، بنحكي كتير عن أوقات اللي الإنسان مثل هيك ممكن يقول لما ياخد قرار سريع إنه هو وقتها تبع حدسه مش عقله، gut feeling. والgut feeling تبعي إنه أنا لازم أعمل كذا وكذا. هلا اللي هو رجوعه لهذا الإشي اللي داخله اللي هو بيصغر فيه كل شيء باستثناء حسه أو اللي هو عنده إياه بموضوع انعرض عليه بده يعمله بدوش يعمله. هلا كل ما الواحد وسع في وعيه على الطريق من القدس لرام الله، مثلا فكرت في البنشر اللي ممكن يصير معك في الباص، ممكن مثلا فكرت في انه ممكن تصير انت علقة بينك وبين اخرين في الباص، تتقتلوا، يوقف الباص ينزلكم، يمكن في الطريق يصير كذا، يمكن كذا، يمكن كذا. طبعا كل ما توسعت في هذه الشغلات في النهاية يمكن ما تتحركش من البيت. يعني إذا أنت قاعد بتفكر مثلا إنك تصل الساعة 9 وبدأت تتعدد في كل الإمكانات اللي ممكن تعترض طريقك إنك تصل هناك الساعة 9، بدك تبدأ الرحلة من قبلها بسنة حتى توصل من شبدك اليوم. بس هدول المشهدين من شقة ومن شقة تانية بتصور على أقصى الطيف من هذه الشقة ومن هذه الشقة. وحتى الواحد ما يضيعش في الأمثلة هاي، أنا بعتقد منيح الواحد يعرف إنه التوسع في المعرفة والعلم بيأثر بالضرورة على إنه الواحد يفكر بشكل متأني أكتر في اللي بيطرحه أو بتقييم اللي بيسمعه. وبنفس الوقت مش للدرجة اللي فيها يرفع إيده ويقول لا أنا ما بعرف. بس إنه يقول ما بعرف هذا مهم جدا. هلأ لو إحنا مثلا تعال أحكي لك اللي أنا مهتم فيه في الكتاب هذا، مثلا مهتم في الوضع العملي اللي هو السياسي اللي هو الوضع اللي احنا عايشينه. واهتمامي هون هو انه لا بدي اللي بيقول لي انا بعرف وبسهوله وبسرعه، ولا انا بحتاج اللي بيقول لي والله بعرفش. اما واللي برضه بقعد على شقه بقول انا بعرفش بقعد على شقه. انا اهتمامي في انه الناس مع بعض بين بعضها بتتعاون،
إنه مع بعض تحاول إنه تبلور إيش اللي ممكن يكون الشيء الأفضل، القرار الأفضل اللي هو للمجتمع اللي هي فيه، اللي هو الأفضل لإلها. فالتعاون هو الأساس، والاتفاق التوافق على شيء. يعني يمكن عمرنا بدنا نتفق إنه هداك أحمر أو أصفر، بس يمكن إذا توافقنا مع بعض إنه هو شو ما كان، إنه على الأقل عيشتنا مع بعض تكون كتير أفضل مما هي اليوم. وهنا بالضبط التحدي يمكن لإنه عندنا يعني أكتر إشي بالعالم الجامعي، بس الواحد يتعرّف على كتير من هدول البروفيسورية والدكاترة اللي مثلًا تعلّموا عن الوضع، مرات تقعد معهم تحس إنه هن عارفين 100% إيش هو الحل، يعني بيشرحوا لك 100% ليش كل إشي صار، وبيشرحوا لك كل إشي بتعرف in hindsight إنه عشان هيك كل إشي كان. بنفس الوقت بتاخد بني آدم اللي يمكن ما قرأش كتير بيقول لك الله يعلم، بتحس إنه اللي الله يعلم هو أكتر قريب على الحقيقة. ويعني في نوع من المصداقية في حكيه. بس يعني شوف اللي بدرسوا في العلوم الاجتماعية والاقتصادية سموها مش عارف شو بسموها، اللي بتحاول من خلالها الناس إنها تصمم قوانين وأنظمة في تصويرها للمجتمع من حولها، إن كان تاريخ إن كان حالة اجتماعية واقتصادية، بشكل علمي كتير أصعب. يعني الافتراض هو إنه ممكن، بس حقيقة شوي أصعب. هذا من جهة تانية حتى الأمور العلمية أو القوانين والأنظمة والكذا هي أيضا واقع الأمر إذا بحبشت فيها نقبت بتشوف إنها فيها مشاكل. أنا بعتقد إنه العلماء إن كان في التاريخ أو في الاقتصاد أو في الكيمياء، الإنسان المهتم مفروض إنه يسمع لهم، يقرأ لهم، يفهم شو اللي بيحكوه إذا بيقدر. بس لما إحنا نيجي ندقق في الأمور، يعني لو أنت أستاذ حرب وسلام مثلا إلى جانب أستاذ آخر، طبعا مش راح تقعدوا بس تسمع له شو بيحكي، بدك تناقشه، وراح تكتشف وانت بتناقش فيه انه ممكن جدا ما تتفقش معه وما تتفقش معه في كل شيء. وهون الحاجة بالتالي لأنه نقاش التباحث. أنا بيعجبني على فكرة الأطباء وهلأ معاملتهم في المستشفيات، إنه اللي هو التعاون بينهم لتحديد حالة المريض ولمعاينته، لمحاولة تحديد الوصف الأفضل بالنسبة له. فهي يعني تطبيق علمي لشيء اللي هو مطلوب عمليا، اللي هو إنقاذ الحياة والتعاون بين الناس لإنقاذ الحياة. فبنفس الطريقة الأطباء بتعاونوا لإنقاذ الحياة، الناس بمن فيهم العلماء والبروفيسورية والكذا، إذا كان في عندهم مش مشكلة نظرية بيحكوا عن شيء بعيد، إذا قاعدين بيحكوا عن وضعهم اللي هم عايشينه، مهم جدا يتعاونوا قد ما كانوا بيفهموا مع الناس اللي قد ما كانوا بيفهموش كما يبدو، حتى إنهم يتوافقوا على إيش اللي أمامهم. هذا أهم شيء. هذا التفكير بذكر بالفلسفة تبعت المجتمع المفتوح تبعت كارل بوبر. بوبر. إنه إحنا بنقدر نحط نظرية ومع بعض بنقدر نثبت إنها غلط. أظن الأهم شيء اللي هو كان يفكر فيه يمكن هو محاولة تحديد كيف نقدر إحنا نحدد صدق النظرية أو الجملة. وطبعا تاريخيا في المشكلة بين الاستقراء والاستنتاج، وهذا اللي حكى عنه نسيم طالب، عودة للوزة البيضاء ولا اللي هي إنه طبعا الوزة البيضاء البجعة السوداء. البجعة السوداء. أيوة. هلا هي أول ما بدأت كان في أستراليا أظن الملاحظة إنه كنا الوز أو اللي هو مش عارف وز بجعة اللي هو لون أبيض، لونه أبيض. فكانوا يقولوا مثلا سوانز اللي هي بجعة أظن بفكر. بجعة. أوكي. سوانز ار وايت. وكانوا هذا يستعملوه في كتب الفلسفة مثلا، يستعملوه مثال للجملة الصادقة.
all swans are white. لا طلع إنه شافوا وحدة سوداء في أستراليا لما في لحظة ما. فهون إذن في مشكلة. إذن كيف نقدر نتأكد إنه الجملة تبعتنا صادقة؟ بدنا مثل هيك جملة نضلنا إلى ما لا نهاية نشوف أمثلة جديدة، نتأكد من كل حادثة جديدة إذا بتأكد المقولة تبعتنا أو لا. طب إذا هيك الجملة الاستقرائية بتقدرش أبدا إنك تثبت صحتها. فبوبر أجا قال نقدر نقلب الشغلة، إنه نفترض إنه أي جملة اللي هي هيك، أي جملة اللي هي قائمة على أدلة اللي نظريا ممكن يثبت خطأها، هذه بدي أفترض إنها جملة علمية. فهي مش بالضرورة صادقة بس علمية، scientific science. وطبعا إيش الدليل؟ أي دليل، أي إشي جديد زي الوايت سوان اللي بتظهر في أو البلاك سوان اللي بتظهر في السماء، فبعرف إنه لا، الأمور مش ماشية بهذا الاتجاه. الاستنتاج طبعا بالعكس، استنتاج deductive، فأنت متأكد 100% من النتيجة، لأنه بناء على صدق المقدمات أنت متأكد من النتيجة. إذا كان هذا صح وهذا صح بالضرورة هذا صح، خلافا للاستقراء. أوكي، أنا اللي كان قصدي مع كارل بوبر هو إنه بهذا التفكير زي كيف الأطباء بيشتغلوا مع بعض، إنه عندهم نظرية إيش المرض بيقدر يكون، وبيجي دكتور تاني جيد. هذا بيشبه مثال جيد. أي مزبوط، معك حق. وبيجي طبيب تاني بقول له لا بس طلع في عنده هاي السيمتوم معناته إنه في إشي تاني. بنفس الوقت في تحدي، لأن إحنا زي كأنه عم نجرب نقول للناس الفلسفة مفيدة، والناس عندهم نوع من الخوف أو تشكك إنه يعني هدول الفلاسفة الوقت بتفلسفوا. بس المثال اللي جبته هو منيح هيوم، لأنه كمان حسب هيوم يعني إذا أنا بطلع لبرا بنط من الشباك مش يعني فيش برهان إنه عن جد رح أموت. لا، البني آدم اللي مش فيلسوف بيعرف إنه أحسن ما يطلعش من الشباك وما ينطش، هو مش لازم يعني في عنده نوع من الانتويشن الحدس. يعني في كمان زي نوع من الشطارة اللي موجودة عند الإنسان اللي هو بخاف عشانها مرات من الفيلسوف. يعني أنا بتصور مرة ثانية للواحد يروح بهذا التطرف أو الأقصى أو الثاني، التفكير الحدسي عند الإنسان لا شك إنه أساسي تاريخيا كان وحاليا لا زال. الواحد ينظم أموره في العلاقات بينه وبين غيره هذا الإنسان. بس لما أنت تيجي تفكر بالأوسع، بالنطاق الأوسع اللي هو علاقات الناس مع بعض، بدك هيك وبدك هيك. يعني بدك اللي بفكر هيك منك زي اللي حكيت هيوم مثلا، أو مثلا في التاريخ الإسلامي الغزالي اللي بيحكي نفس الحكي، اللي هم تعرف حكى إنه أنا ما بقدر أضمن إذا تركت كتابي هون في مكتبتي ورحت إنه لما أرجع ما لاقيهوش صار لوثة كلب هذا الكتاب، لأنه فيش في الأمور شغلة اللي بتضمن إنه تستمر هي الإشي اللي هي. فأنت لا تروح هون للتطرف هذا ولا هذا، بس تاخد التنين بعين الاعتبار. كل شيء تاخده بعين الاعتبار اللي هو مهم في الحالة اللي أنت أمامها. يعني طبعا الشمس راح تطلع إن شاء الله بكرة، نفترض، بس مثلا بدنا نحتاط إنه هل ممكن تكون غيم، هل ممكن تكون شتاء، ما تكون الشتاء. هذا الحكي هو المهم عمليا إلنا. ومش غلط إنه نستمع أو نشوف الأرصدة الجوية نتأكد، لأنه هذا بيأثر على المحاصيل الزراعية، بيأثر على كذا، على حياتنا. فالوسط هو الأساس، إنه الواحد لا يروح على هذا الشيء ولا هذا، بس يكون قادر على إنه يجمع بين الطرفين. خلينا نرجع للنقطة اللي هي نظريات إنه في مؤامرة. في باحث من البحرين
سمعت له مرة محاضرة، فقال هناك إنه حسب رأيه بالشرق الأوسط إحنا بنآمن أكتر من اللازم بمؤامرات. هل هذا أول شيء؟ أنا ما باعرفش كان هذا مضبوط، إذا عن جد بيقدر الواحد يفحص إن الأمريكان بيآمنوا أقل بمؤامرات من الناس اللي ساكنين في الشرق الأوسط، بعرفش. بس خلينا نقول إنه في هيك إشي، الناس بتحب قصص المؤامرات، إنه يمكن هون هذا مثال للحدس اللي أنت كنت قبل تحكي عنه، اهم، لما يروح بالاتجاه الغلط مش اهم، الصح. إمم، يعني لأنه الواحد مش عارف كيف يفسره، بقول مؤامرة، يعني سهل جدا يقول مؤامرة. هل كتير ناس ميالين عنا في الشرق الأوسط يفكروا هيك؟ ممكن، يعني بدك تعمل جرد، بدك تعمل إحصاء ولا اللي هو تتأكد. بس أكيد تسمع كتير حكي عن المؤامرة، تسمع كتير حكي إن مش مؤامرة نظرية. الناس كتير بيحبوا النظريات، يعني بعطوك نظرية متكاملة زي ما كنت تحكي عن الحرب والسلام. yeah، يقول لك وين تبدأ، وين راح، وين وصلت، وين راح تروح. yeah. بيعطوا نظريات كتيرة هي، بس هي محاولة إنه يفهموا بينهم بين حالهم شو اللي قاعد يصير حواليهم. طب هو كيف حسب رأيك الفيلسوف بيقدر يساعد مع حل مشكلة نظرية المؤامرات؟ شوف مش أعطيك مثال. في هيك زي نكتة، واحد قال إنه 9/11 هذا عملوه يهود. مم. واحد بيجي بيقول له: "كيف يهود الزلمة، ما ماتوا مئات اليهود بأمريكا." قال له: "قدروا اليهود يعملوا حالهم الإسلام ويخطفوا طيارات ويفوتوا بقلب عمارة وما قدروش يزوروا هلأ كم من 100 يهودي." آه فكيف يعني إنه كل شي بتقوله طيب لإنه هاي هي الوعي، والّا أنا غلطان؟ يعني هذه الدرجة اللي هي يمكن حرام تسميها وعي، يمكن تسميها أولى طبقات تعامل الوعي مع مع الآثار الحسية. اهم، يعني الإنسان بتيجي عليه الآثار الحسية المختلفة وبده يبدأ يتعامل معها، وفي طبعا درجات في كيف بيقدر يتعامل معها وإيش يشوفها. وهذا برجع مرة تانية للي كنا نسميه أو نحكي عنه الوعي. أول بالنسبة كيف الواحد يوسع أو ما يوسع الوعي طبعا. هلأ كيف الفيلسوف خلّيني بس يعني أحكي أو كيف الفلسفة، خلّيني أقول هيك إنه آآ الفلسفة زي ما أنا باطرح لازم إحنا نشوفها في هذا السياق، هي محاولة آآ نقد، فهم، أخْد وعطا، حوار، تنقيب في الأشياء اللي قاعدين نفكّر فيها وبنحكي فيها، للتأكد بالضبط من الأشياء اللي هي 100% بنقدر إنه نقول عنها سليمة، الأشياء اللي أقل سلامة، الأشياء اللي هي يمكن أكتر عُرضة لإنها تكون إما وإما لأ. فاحسب أنا باحكي مع حدا يعني مش راح تروح على كتاب في الفلسفة تفتحه وتشوف صفحة 15 إمم، كيف تتعامل مع هذا المثال اللي أعطيتني إياه إمم، عن 11/9 اللي هو ولكن اللي راح تشوفه هيك، احسب أنت قاعد في الصف وقاعد تحكي مع معلمك اللي هو بيعلم في الفلسفة، وبيسألك عن 9/11 أو اللي هو، وأنت بتقول له اللي قُلته قبل شوي. فهون تبدأ عملية إنه كيف هذا بيتعامل مع هذا، يفحص بالضبط شو اللي بيعنيه، يسأله عن شو اللي بيعرفه تمامًا، هل اتأكد من هذه المعلومة والّا لأ، من وين وصلته، ويتحقق من كل إشي. بعدين يطلع لفوق شوي، يشوف العلاقة بين حكي معين اللي هو مزبوط وحكي تاني اللي هو مزبوط، بس إذا فعلًا في علاقة بينهم والّا لأ، وإذا كانت العلاقة هذه مثلًا علاقة مؤكدة والّا مش علاقة مؤكدة وهكذا. فال هذا هي الإشي اللي الفلسفة اللي بتعمله، الأساسي في الفلسفة اللي بتعمله، مش إنه تعطيه للشخص هذا جواب،
إنه فعلا هيك وفعلا هيك، بس تخليه إنه يبدأ يفكر حتى بالأشياء اللي هو بنطق فيها، وأهم شيء اللي بنطق فيه، ويفكر في اللي بيسمعه. يعني هذا هو الأساس من اللي أنا بعنيه على الأقل في النهج الفلسفي. في نقطة يمكن محل تاني بالكتاب اللي بتحكي كمان عن الثقة، يعني إنه إحنا بالآخر بنرد على الأم، بنرد على أبونا، مش إحنا بنأمن لهم إنه بالآخر إنه مش راح يقولوا لنا إشي اللي هو كذبي. في بالفلسفة اللي هي يمكن أكتر عند رولز، رولز ممكن. إنه في أهمية للمؤسسات، مم. ويمكن أهمية إنه يكون في عنا ثقة بالمؤسسات. فهذا كمان إشي اللي هو بيتعلق بالفلسفة، إنه إذا إحنا عم نحكي عن منهاج تعليمي، فهذا المنهاج التعليمي هو جزء من الجامعة أو جزء من مؤسسات المعارف، وأنا كمان لازم يكون في عندي ثقة بهاي المؤسسات، لازم يكون عندي ثقة بالأساتذة والناس اللي عم بتعلمني، لأنه كتير من اللي هاي المواضيع إنه الناس بتآمن لمؤامرات لأنه هي بتعرفش لمين تأمن. يعني شفناها كتير بوقت كوفيد، إنه كتير ناس ما كلش تقدر تحكي معها، لأنه كانوا يفكروا إنه كمان الجامعات عم تكذب عليهم، كمان الدكاترة أو كانوا يقولوا طب بركي بيكذبوا، بركي هن جزء من مؤامرة كبيرة، هن وبيل جيتس عم بحطوا لنا إشي بقلب شراييننا. في هون إشي اللي هو يمكن بتعلق يمكن بالنقطة الثالثة تبعت حسن الخلق. أنا لا بعتقد في يمكن فرق بين أوكي. هذا وبين اللي أنا بعنيه في حسن الخلق. هلا بالنسبة للي أنت تفضلت فيه في جانبين. جانب له علاقة بالعلاقة، علاقة الطفل مع والدينه اهم. وأهله وأمه. هلا هون أنا اللي حبيت إنه أركز عليه في الكتاب إنه أحط هناك حسب رأيي، وهذه مش إشي يعني مجرد فكرة. آه، نظريتي إنه مصدر كل الأشياء اللي بنسميها قيم إحنا وفضائل في العالم هي تنبع من معاملة الوالدين للطفل. محبة، العناية، كذا. وهذه شوي شوي بتتطور، وطبعا بتتولد الثقة عند الإنسان بإمهم وكذا. من هذا طبعا عنده ثقة الواحد أو بيصدق، بس يمكن أهله كمان بيكذبوا عليه على فكرة. فمش كل الأهالي بالضرورة بيحكوا الأشياء السليمة لأولادهم. يعني أنا أهلي كانوا يقولوا لي كل يوم الصبح وأنا صغير هاي العصافير سمعها بقول لهم جايين يسلموا عليك يصبحوا عليك. كانوا يقولوا لي هيك هذا الصبح وأنا صغير لساتني. ومرة بعد حوالي 20 سنة راجع، كنت في الجامعة راجع أشوفهم في البيت، قاعد أنا وياهم مفطور نفطر وصوت العصافير برا تزاقي. فبتقول لي أمي بتتذكر ساري كيف إحنا كنا نضحك عليك ونقول لك إنه عصافير فأنا أخذتني حوالي أكتر من ثانية أو ثانيتين، لاحظ، حتى أنا استوعبت إنه اللي هلأ بتحكيه هو الصحيح، مش اللي أنا مصدقه صار لي 20 سنة، وهذه أمي. فعلى كل حال هذا موضوع. الموضوع الثاني، الموضوع الثاني بالنسبة للمؤسسة وللجامعة. وخليني أنا بقدرش أكتر موجه أنظاري للموضوع هذا للمجتمع اللي احنا عايشين فيه. وأنا هون اللي بشوفه إنه المؤسسة مش إشي غريب علي، ولا الجامعة إشي غريب علي، ولا القيادة إشي غريب علي، إن كنت بحبهم أو ما بحبهم. هي إشي أنا قاعد بزرع فيه، أنا قاعد برويه، أنا قاعد بنميه، أنا حقيقة كمواطن مسؤول عنه. شايف علي؟ فأنا مش مفروض أكون هناك بس كمتلقف أو متلقي. أنا موجود، أنا إن كان على مستوى المؤسسة هاي أو هاي أو هاي، كشخص مع صوت كامل إنه أقول رأيي فيه. هلا إذا كان بالإمكان أساهم مثلا في الجامعة في تطوير المساقات، تطوير الطريقة في التعليم إلى آخره،
أو في المؤسسة السياسية، هذه مسؤوليتي أعمل هيك، وما أفترض إنه هذا الإشي مفروض علي وأنا بس قاعد يعني بستنى وهيك، ولا إنه إذا في إشي غلط معناته أنا بريء منه. لا، أنا مش بريء منه، أنا جزء لا يتجزأ من اللي موجود. هلأ كيف بدي أخلق هذه الثقة في هذه المؤسسة؟ بخلق الثقة في هذه المؤسسة إذا أنا شعرت إنه أنا بقدر أشارك فيها بملء فكري، وإنه مش بالضرورة ياخدوا فكري، بس أشعر إنه أنا وغيري وهم مع بعض بقلبوا في نفس المستوى، وبنتجوا اللي بيطلع اللي هو بالتوافق بيننا. فهون أنا بيكون عندي ثقة في الإشي اللي طلع، إن كان مساق أو برنامج أو كذا. في أشياء بتطلع اللي يعني بقول كويسة، وفي أشياء اللي هي توافق عليها اللي بتطلع اللي أنا بقول لا مش كويسة. بس هون معنات إنه الواحد يسمح لإشي اسمه ديمقراطية، إنه تقبل إنه إذا الدنيا هيك، إنه طالما أنت بتحكي اللي بتفكر فيه وبتحاول تقنع الناس فيه وما قدرتش، إنك تكون مرتاح عملت اللي بتقدر عليه. وهاي شوي كمان كان السؤال عن أهمية المجتمع المفتوح والإمكانيات، إنه كل واحد يطرح نظريته، إنه نعرف إنه في عنا هاي الإمكانية اللي مسموح نتحدى بعض، وإنه إذا في عنا كل هاي الأشياء موجودة وقتها كمان بصير في عنا أكتر ثقة بالمؤسسات، بزملائنا، بالجو كله. 100%. يعني نسيج المجتمع بيكون أقوى. النسيج المجتمعي إن كان على مستوى الحس أو على مستوى الفكر. يعني تطلع للناس تحكي مع بعض اليوم، كل واحد عنده فكرة، بتلاقيهم بدهم ينزلوا ضرب في بعض أوقات إذا بيختلفوا مع بعض. بتلاقيهم بيسمعوش لبعض. يعني كتير حالات تطلع عليها اثنين قاعدين بتناقشوا، اثنين بيحكوا في نفس الوقت مع بعض، هذا بسمعش شو ذاك بيحكي. اوكي، فبتروح عليه يمكن ذاك اللي بيحكيه يمكن إشي في منه، وانت اللي بتحكيه الاولاني برضه يمكن بس إشي منه مش كله في منه. طب كيف بدك تقدر تحدد إذا ما عملتش التواصل بينهم في النقاش؟ وهي هون الفلسفة اللي بعنيها. ما كانش نقاش هادي، ما كانش نقاش اللي فيه انت بتسمع للآخر شو الآخر بحكي. إذا ما فهمتش شو اللي بحكيه قبل ما انت تنط عليه انك بدك تنقده او انك تسأله ايش معنات هذا، ايش بالضبط انت اللي عانيته في هذا الاشي وهذا الاشي وهذا الاشي، وانه التنين يشعروا انهم هم في نفس القارب وقاعدين يحاولوا انهم يوصلوا لجواب اللي راح يفيدهم لاثنينهم، ومش القضية قضية مبارزة بين تنين مين اللي راح يقضي على الثاني. هذا الأساس يعني. فحسن الخلق أنا اللي بعني فيه المضبوط، المعاملة بين الناس، الأداب في التعامل، التواصل بين الناس، الحكي كيف نحكي مع بعض، كيف نسمع، كيف نرد على بعض. أضف إلى ذلك من وراء حسن المعاملة الأخلاق اللي بنتحلى فيها اللي هي الأساس. أنا دانيال شعكة، وهذا بودكاست كشاف من المركز الأكاديمي لجامعة نوتردام في القدس. أنا بعزمكم تشاركونا بأفكاركم، وإذا بدكم تعرفوا أكتر عنا تفوتوا على موقع jerusalem.nd.edu.